نقعد نقرب إيه؟ نقرب الشفة دي للشفة دي ببلاسترات وبأساتك وبشكل معين. وساعات بيتدخل معانا طبيب جراحة فم وأسنان في الفريق. بيعمل إيه؟ بيعمل حاجة اسمها تظبيط لشكل الأنف، وبيفردها شوية عما هي بتبقى متبططة كده ومش مش مظبوطة، وبيسهل الجراحة اللي هتتم على سن 3 شهور. سن 3 شهور إلى سن 4 شهور، وساعات بنصل إلى 6 شهور في الحالات المركبة جدا اللي بتبقى فيها شفة أرنبية مزدوجة. الحقيقة بنحب نعمل على سن 2.5 3 شهور الشفة أحادية الجانب، وعلى سن يعني من 4 إلى 6 شهور الشفة الثنائية الجانب لو كانت شديدة التعقيد. لو كانت بسيطة التعقيد يعني ما فيهاش بروز جامد في عظمة الفك بنعملها على سن 3 شهور برضه. الكلام ده مش كلامي، ده كلام يعني معظم الدراسات اللي أنتجت الخطوط العريضة للعلاج. على سن 3 شهور اللي بيحصل على سن 3 شهور بنبتدي نعمل تصليح للشفة الأنبية. الأم بتبقى قلقانة جدا لأن بيبقى فيه خوف من البنج الكلي. نطمنها مفيش خوف طالما معانا دكاترة تخدير متخصصة في الأطفال ومتخصصة في العيوب الخلقية. رقم 2 مستشفى تكون مجهزة للأطفال. رقم 3 يكون الجراح نفسه قادر على إصلاح العيوب شديدة التعقيد وعلى إصدار أفضل نتيجة من أول جراحة في الشفة. ليه؟ لأن جراحة الشفة الأرنبية في أولها هي أفضل فرصة. بعد كده بقى بنبتدي نقول هو احنا محتاجين حاجة تانية ولا لأ. دي حاجة بتخضع يعني الرأي ولذوق الأهل ولذوق الجراح نفسه لما بيشوف بعد كده حصل أي تشوه وبعد كده تاني ولا لأ. ارتفعت الشفة تاني لفوق بعد ما عمل الإصلاح، العضلات حصل فيها تليف شوية، فالكلام ده كده بيتم يعني إعادة تقييمه بعد سن 5 إلى 6 سنوات. لكن في أول 3 شهور من العمر هو أهم جراحة اللي هي بيتم فيها بذل كل المجهود من أجل إصلاح الشفة في شكل نهائي لا يتم التعديل عليه، وده بيبقى هدف الأساسي. بعد كده على سن من 7 إلى 10 شهور، 7 ل10 شهور أهو بيتم إصلاح سقف الفم. يبقى هنا الشفة وهنا السقف. ساعات في أطفال بيبقى عندها مشكلة في الشفة واللثة وليس عندها مشكلة في السقف، وساعات أطفال يبقى عندها مشكلة في السقف وليس هناك مشكلة في اللثة ولا في الشفة، وساعات أطفال بيبقى عندها في الشفة واللثة بس، وساعات أطفال عندها بيبقى في السقف واللثة بس. طيب سقف الفم ليه بيتعمل على سن 7 شهور ل 10 شهور؟ ليه ما نعملوش بدري زيه زي الشفة؟ لأن هما وجدوا إن النمو بيبقى مهم جدا لمنطقة العضلات بتاعت سقف الفم، ولأن إصلاح العضلات في الوقت ده هو أنسب ما يكون. وساعات كمان بعض الدراسات بتقول إن إحنا نأخره لسن 12 إلى 14 شهر، لأن بيبقى حصل نمو كويس والعضلات بتعرف تتصلح كويس، وده بيؤدي إلى نتيجة رائعة بالنسبة للأذن. الأذن بتتأثر بشكل مباشر بتصليح سقف الفم، لكن التصليح ده لا يغني عن إن احنا نكشف على الأذن بعد التصليح بشهر. يبقى إذن بعدها من شهر إلى شهرين نقاهة، وبعد كده على سن 11 شهر أو 12 شهر وفقا أنت عملت سقف الفم إمتى بنبتدي نشوف الأذن. الأذن بنكشف عليها عند دكتور أنف الأذن مش عند دكتور جراحة الأطفال. بيتأكد عدم وجود مية على طبلة الأذن في الأذن الوسطى، لأن قناة ستاكيوس اللي بتفضي المية من الأذن الوسطى هي اللي بيتم شدها بتصليح سقف الفم. لما بيتم شدها وفتحها كويس المفروض ان اي ميه على طبلة الاذن في الاذن الوسطى تبتدي تروح خالص ويتحسن السمع بتاع الطفل. بيتعمل حاجه اسمها رسم طبله، وبيتعرف هو تايب A ولا B، وبيتعرف هناخد علاجات ولا محتاجين انابيب للاذن، وبيتم برضو بمعاونه الفريق بتاع انف واذن وحنجره. يبقى دخل معانا التخصص الاولاني جراحه فم واسنان من اجل تعديل شكل الشفه وتقريبها لبعضها، وساعات تعديلات في الفك، وده بيتم عبر الحاجات الملصقات على الشفه، لكن من غير غالبا خالص لجوء الى الجراحه. وبتتم ساعات وضع دعامه لو كان شكل المناخير مفلطحه زياده عن اللزوم. وبيتم معانا دخول برضو فريق انف واذن عشان تصليح الانف عشان تصليح الاذن، وعشان الاذن الوسطى يعني يتم اصلاحها اصلاح كامل لو كانت محتاجه انابيب تتحط ولو كانت محتاجه علاجات تتاخد.
بعد كده خلاص احنا بنقول للطفل ده انت مش ناقصك غير خطوه واحده بس، او لاب وام طفل نطمنهم خلاص ان احنا تمام. محتاجين بس نعمل تشيك اب بعد كده على حاجه اسمها التخاطب بيبقى على سن 2.5 تقريبا، من 2 ل2.5 سنين. بنتاكد ان مخارج الحروف ما فيهاش خنفان، لو في خنفان بنبتدي نشوف دكتور تخاطب او اخصائي تخاطب، وبنبتدي نعرف السبب ايه، وهل في مشكله في سقف الفم اللي احنا صلحناه ده، وهل ادى ذلك الى خنفان بسبب يعني قصر سقف الفم وعضلاته قصيره ومحتاج اطاله ولا لا. دي صورة طبعا واضحة جدا لشفة أرنبية يعني متوسطة المستوى أو بسيطة المستوى. هي غير كاملة في الشق بتاعها، لو تلاحظوا إن المناخير ما هياش متسعة جدا. دي الرسمة بتاعت أشهر عملية وهي عملية ميلر. ميلر ده من أشهر الجراحين اللي عملوا عمليات للشفة المشقوقة. ما اقدرش ان انا اقول غير ان احنا بنقعد نرسم لمده نص ساعه عشان نحدد النقط بتاعه يعني دي نقطه مثلا بتاعه شفه في المنتصف، ودي النقطه بتاعه الجانب المشقوق، ودي النقطه الطبيعيه، وبنقيس عليها بالبرجل ونبتدي نحط رسوماتنا. والرسومات دي بتنقسم الى يعني حاجه اسمها السديله الملتفه لتحت، والسديله المتقدمه للامام، والسديله الانفيه المتقدمه للجانب. في الآخر كلمة سديلة أو كلمة فلاب هي دي أصل العمل في الشفة الأرنبية. في سدائل بتبقى شكلها يعني شبه المثلثات، وفي سدائل بتبقى شكلها زي المربع، وفي سدائل بتبقى متداخلة مع شكل العواميد بتاعت الشفة نفسها. ايا كان في كل ده تختلف الطرق، ولكن الجراح بيميل للطريقه اللي بتدي معاه نتائج افضل، مع برضو الاستماله الى ناحيه الشفه شديده التعقيد او بسيطه التعقيد. ايه تاني يا جماعه؟ اخر حاجه خالص بختم بيها، احنا مش بس عندنا قصه الشفه الارنبيه وسقف الفم. ادي ده مثلا صوره طفل عندنا الشفه مشقوقه بشكل شديد جدا، والجزء بتاعها اللي بعيد عن بعض واضح جدا. مشكله الطفل ده انه لازم يتعمله الاول استعدال للفك واستعدال للشفه وتقريبا بعضها في اول 3 أسابيع من العمر، عايز اقول في اول 2 أسبوع من العمر. وبعد كده بيستمر الاستعداد ده لمده 3 شهور، وساعات ناخر ل4 شهور عشان يديلي افضل نتائج، بحيث ان احنا نقرب تماما الجزء ده الى الجزء ده، ونقرب تماما الانف لبعضها، ونخليها شكلها مش بالفلطحه دي، لكن يبقى شكلها يعني قبي زي الناحيه الثانيه كده بالظبط. ده بنحاول نقربه للطبيعي عن طريق حاجه اسمها الدعامه الانفيه، وده مهم جدا عشان يؤدي في الاخر لنتيجه مميزه بعد الجراحه. عشان يبقى الجراح محتاج مجهود بسيط من اجل التوصيل للناحيه قريبه للي خلقها ربنا. الحاجات اللي بتتلزق هنا بتبقى حاجات يعني مهمه جدا في الجوده بتاعتها، عشان تؤدي الى ترجيع عظمه الفك اللي انتم شايفينها دي لورا، بحيث ان الانف يبتدي يقرب من بعضه. هذا والى لقاء اخر ان شاء الله مع حلقه جديده في اعاده العمليات للشفه اللي اتعملت قبل كده وما كانتش نتائجها يعني مرضيه للاب او للام، وده جانب معقد محتاج شويه نتكلم عليه لوحده. شكرا والى اللقاء.